بص بقى الخبر ده بيبين ايه؟ بيبين الافاده بتاعت والد عيسى اللي هو الشاب اللي عنده 14 سنه اللي قتل زمايله والمدرسه بتاعته في المدرسه هنا في تركيا، واللي هو الموضوع اللي قلب تركيا كلها دلوقتي حاليا. ولو اتفرجت على الفيديو اللي فات بتاعي هتلاقي ان انت هتربط حاجات كتيره جدا ببعض باللي هو بيقوله. طب اقول لك ايه بقى من الحاجات المهمه والنقط المهمه اللي هو قالها في الافاده بتاعته؟ اولا بيقول لك ان الولد كان بيتكلم حاجات جدا كتيره جدا انجليزي وعلى الكمبيوتر بتاعه، وهو اصلا ما كانش بيعرف انجليزي، الولد ما بيعرفش انجليزي. فلما كان بيساله بيقول له هو انتوا بتتكلموا في ايه ولا بتقولوا في ايه حاجه ليها علاقه باللعبه اللي هو بيلعبها، ما يردش عليه ويتهرب من الاجابه. طبعا احنا عارفين ان الولد كان ضابط شرطه، فكان عنده اسلحه في البيت، فالاسلحه دي بيحطها في صندوق وبيقفلها بالصندوق ده. بيقول لك بقى ان الولد اتعلم من الانترنت ان هو ازاي يعرف يفتح الصندوق ده، وفوجئ ان هو فعلا فتح الصندوق في مره. وبيقول لك ان الولد ده كان عنده اصلا في بي ان خاص بيه. من ضمن الحوارات اللي حصلت بينهم ان هو بيقول لك ان امريكا عادي جدا ان هم بيشتروا السلاح، هو انا ليه ما اشتريش سلاح انا كمان يا بابا؟ فبدا ان هو يفهمه بقى قوانين البلد والحاجات دي كلها. المهم ان هم في الاخر لقوا عند الولد رساله بتقول ان ابويا خنقني وعايز يقتلني وانا هوري العالم كله انا هعمل ايه النهارده. فاللي انا حابب اطلعه لكم من الفيديو ده زي ما قلت لكم المره اللي فاتت، ما تتعاملوش مع الشخص اللي عنده 14 سنه او فكره اللي هي المراهقه بتاعته اللي احنا كنا بنفكر فيها زمان ان هو بقى بيجيب بوستر الاغاني بتاع مش عارف المطرب الفلاني، او ان هو يبقى رومانسي ويحب البنت الفلانيه، او اخره ان هو ممكن يشرب حشيش والحاجات دي. لا، الموضوع اكبر من كده. الموضوع ان ممكن اللي عنده 14 سنه ده يتحول لقاتل ومجرم وسفاح، ممكن يكون عنده اكتر من 45 سنه. علاوه على ان انت هتلاقي الشخص ده عنده توحد بشكل مش طبيعي، ان هو اصلا مش طايقك تكلمه، تلاقيه بيتنرفز عليك على طول، تلاقيه عنده حاله غضب مش طبيعيه لما يسمع اي حد او ان حد يعترض مع فكرته، لان هو خلاص اتحط في حته معينه ما بيطلعش منها. انا عايز اقول لكم ان انا شفت فيديوهات انا فعلا مندهش منها، ان حد بيقول لحد يعمل حاجات معينه وكأن الشخص ده انسان آلي بيعمل وبينفذ. انا ما اعرفش ازاي هو بيفكر ان هو بينفذ كده الحاجات دي كلها. فكره الغزو اختلفت بشكل كبير جدا عن زمان. الغزو زمان ان انا الامبراطوريه وبتوسع وبروح وبضم اراضي وغيره، لا الغزو دلوقتي ممكن اعمل غزو فكري. لمين؟ للناس اللي هي لسه طالعه. ما تقولش على اللي عنده 14 سنه ده طفل. مش عايز اطول عليكم في الفيديو بقى.